الرحمن الرحيم. طلبتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عنوان محاضرتنا لهذا اليوم هو إصلاحات مدحت باشا في العراق. ظهرت آثار حركة الإصلاح العثماني في العراق بشكل واضح في عهد الوالي مدحت باشا، والذي تولى حكم العراق بين سنتي 1869 إلى 1872، وهو من أوائل المصلحين المتنورين الذين كافحوا من أجل إنشاء حكم دستوري يحل محل الحكم الاستبدادي القائم آنذاك في الدولة العثمانية. وصل بغداد واليا عليها في 30 نيسان 1869، وجاء بالفرمان المتعلق بتعيينه بأن بغداد هي من أهم ولايات إمبراطوريتنا، وأن ترتيبها وموقعها يجعلانها تستحق كل أنواع التقدم، وعليه فإن أعز رغبة لنا هي أن نرى الولاية تحظى بجميع الوسائل المؤدية إلى التطور. منح مدحت باشا كلتا السلطتين المدنية والعسكرية في ولاية بغداد، كما زود بصلاحيات واسعة لتنفيذ إصلاحاته في ولاية البصرة وولاية الموصل. تجلت إجراءاته في إدخال الإصلاحات الإدارية والاقتصادية، خاصة قانون الأراضي وقانون الولايات، وكانت الغاية الرئيسية من وراء تلك الإصلاحات العمل على ربط الولايات العراقية الثلاثة بعضها مع البعض الآخر وتقوية السلطة المركزية عليها. الإصلاحات الاقتصادية. يعتبر الطابو أو نظام الطابو من أبرز أعمال مدحت باشا الاقتصادية، وكان الهدف الرئيسي من هذا النظام: أولاً محاولة إيجاد حل لمشكلة العشائر، ثانياً وضع حد لثوراتها المستمرة، ثالثاً تحويل أفرادها إلى مواطنين مستقرين، رابعاً توفير سبل العيش وتحسين وسائل الري. إصلاحاته في ميدان المواصلات. أولاً أعاد مدحت باشا تشكيل الشركة الحكومية المسماة الإدارة العثمانية النهرية، وأصلح بواخرها القديمة. ثانياً شرع بشراء بواخر جديدة ذات حمولات كبيرة. ثالثاً أسس للسفن محطات وقود في مسقط وعدن وبندر عباس. رابعاً في خلال ولاية مدحت باشا صار هناك عدد كبير من البواخر التابعة للإدارة العثمانية، 8 بواخر، و4 منها تبحر بين البصرة وإسطنبول، و4 تستخدم للملاحة النهرية في دجلة والفرات وشط العرب. خامساً أنشأ مدحت باشا تراماي بغداد الكاظمية، وقد شجع الموسورين من أهالي بغداد للتعاون مع الحكومة وتأسيس شركة مساهمة. في غضون سنة انتهى العمل من سكة الترام، ووصلت العربات من إنجلترا، وافتتح المشروع سنة 1871. كانت الكلفة النهائية للتراماي 24,000 ليرة تركية، ودفع منها 18,000، والباقي تم دفعه من أرباح الشركة التي بلغت حوالي 2%. أما إصلاحاته التعليمية فهي: أولاً في عهد مدحت باشا دخل التعليم الرسمي الحديث إلى العراق. ثانياً أنشأ أولى المدارس الحديثة، أهمها المدرسة الراشدية الملكية، ومدة الدراسة فيها 4 سنوات بعد الابتدائي. ثالثاً أنشأت مدرسة الصناعة، وطلابها يتخصصون في إحدى مهن التجارة والخياطة والحدادة والطباعة. رابعاً ازدادت نسبة المتعلمين في العراق من 0% عام 1850 إلى 10.5% عام 1900. أما إصلاحاته الإدارية، أسس مدحت باشا في العراق مطبعة حكومية باسم مطبعة الولاية، وأصدر جريدة رسمية باسم الزوراء عام 1869، وهي أول جريدة ظهرت في العراق. تبعتها بعد ذلك جريدة الموصل عام 1885، والبصرة 1895. استمرت الزوراء حتى عام 1917 والاحتلال البريطاني للعراق، وكانت تتضمن البيانات الحكومية والأخبار المحلية والأنباء العالمية ونصوص القوانين العثمانية. ثانياً في عهده بنى مستشفى ودور حديثة للحكومة، مزارع نموذجية، عين المهندسين لتنظيم الري. ثالثاً أسس المحاكم والبلديات. رابعاً نظم قوة جديدة لحماية الأمن الداخلي أو ما يسمى الضبطية. خامساً اهتم بردم الكثير من المستنقعات وتحويلها إلى أراضي صالحة للزراعة. سادساً شجع على زراعة محاصيل جديدة وأبدى تسهيلات لازمة لزراعتها. سابعاً أصلح نظام الضرائب الزراعية. ثامناً أسس مصنعاً للحدادة ومعملاً لتقشير الرز.
في بغداد. 9. أسس مصفاة للنفط في بعقوبة. 10. أنشأ معملا لإصلاح السفن في البصرة. 11. أقام متنزها عاما عفوا في بغداد وشجع الناس لارتياده. أما الإصلاحات العسكرية فقد عندما أصبح العراق مركز للجيش الهمداني منذ عام 1848، مركز العراق كان هو السادس وفيه أعداد كبيرة من المتطوعين العراقيين، وبدأت أعداده وأفراده بالازدياد من غير العراقيين، وكان جميع ضباطه من الأجانب. عمل مدحت باشا على تبديل العناصر الأجنبية بأفراد عراقيين كي يحسن السكان أو يشعر السكان بشعور الولاء نحو الجيش، وكذلك طبق نظام التجنيد الإجباري لسد النقص في أعداد الجنود، وقد لاقى هذا النظام نجاحا في بعض الألوية من حيث رفضه في حين رفضته ألوية أخرى، مما أدى إلى قيام الاضطرابات ضد الحكومة، منها ما قامت في منطقة الفرات الأوسط عرفت بثورة الدغارة، استمرت مدة شهرين وانتهت بإعدام بعض شيوخ العشائر الثائرة. أنهى سيطرة العشائر من هاشم الجربة على الطريق المؤدي إلى ولاية الموصل، فحدث قتال بينها وبين جيش الحكومة، وانتهى بإعدام شيخ العشيرة الشيخ عبد الكريم وتعيين أخوه بدلا عنه. كذلك خلال 3 سنوات تضاعف عدد أفراد الجيش وصار 16 كتيبة مشاة وكتيبتين من الخيالة وكتيبة من المدفعية. أسس مدرستين عسكريتين في بغداد كانت في طليعة معاهد الدراسة الحديثة في بغداد، وبذلك بذل مدحت باشا جهود كبيرة لتحديث العراق، وقد نجحت جهوده في تحقيق تقدم وشمل جميع ميادين الحياة السياسية والاقتصادية، وهذا الأمر الذي دفعه أو دفع أن يطلق عليه بأبي الأصلاح من قبل المؤرخين. لقد استقال مدحت باشا من منصبه احتجاجا على قرارات لجنة الإصلاحات التي شكلها الصدر الأعظم محمود نديم باشا، ومنها قرار بخصم مبلغ كبير من مصروفات ولاية بغداد وتحويله إلى العاصمة اسطنبول، وقد قبلت استقالته وانتهت ولايته لبغداد بعد أن دامت 3 سنوات.